الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي باق لا يموت أبدا. سبحانه سبحانه تسبح له السماوات ونجومها والأرض وسكانها والبحار وحيتانها. وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم. وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشرقت بنور رسالته الأرض بعد ظلماتها وتآلفت به القلوب بعد تفرقها وشتاتها. فاهتدى بهديه كل مهتد وسار على الدرب كل حيران. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، اللهم كما أحسنت خلق فحسن أخلاقنا
اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. أمة رسول الله، حول العفة نعيش هذا اللقاء. يقول علماء اللغة أن العفة مأخوذ من عف عن الشيء أو أعف عن الحرام، ويقال للرجل عف وعفيف، وللمرأة عفة وعفيفة. ويقول الإمام النووي في تعريفه: هو التنزه عما لا يحل، وأن يبتعد الإنسان عما لا يليق. العفة هناك صفات زرعها الإسلام في أوليائه، لا تجدها في أي قاموس آخر في قواميس الدنيا. من هذه الصفات صفة العفة. والعفة أمة رسول الله أنواع. من هذه الأنواع عفة النفس، أن يكون الإنسان عفيف النفس فلا يذل نفسه إلا لله، ولا يخضع لأي مخلوق على وجه الأرض، فخضوعه التام لرب العالمين. لا تخضعن لمخلوق على طمع، فإن ذلك وهن منك في الدين. واستغن بالله عن دنيا الملوك كما استغنى الملوك بدنياهم عن الدين. أرى رجالا بأدنى الدين قد قنعوا، ولا أراهم رضوا في العيش بالدون. أمة رسول الله، عفة النفس يا لها من شيء عظيم. يحضرني في هذا المقام ما حدث مع سالم بن عبد الله بن عمر حينما دخل عليه هشام بن عبد الملك الكعبة وقال له: سلني شيئا، ماذا تريد؟ الأمير يقول لرجل من عباد الله: سلني ماذا تريد، ونحن في جوف الكعبة أو بجوار بيت الله الحرام. فقال له: كيف أسأل غير الله وأنا في بيت الله؟ كيف أسأل غير الله وأنا في بيته؟ فلما خرجا من المسجد قال له: سلني شيئا. فقال له: من أمور الدنيا أم من أمور الآخرة؟ قال له: بل من أمور الدنيا. قال له: كيف أسأل من لا يملك الدنيا أترك من يملكها؟ كيف أسأل من لا يملك شيئا من الدنيا وأترك من يملكها؟ فإذا سألت فاسأل الله. عفة النفس. من أنواع العفة كذلك عفة اليد، أن يكون الإنسان عفيف اليد، فلا تمتد يده إلى ما حرم الله من رشوة أو سرقة. يكون عفيفا بمعنى الكلمة، عفيف اليد، طاهر اليد. من أنواع العفة كذلك
عفة اللسان، أن يكون الإنسان عفيف اللسان فلا يصدر منه شيء أو يخرج منه لفظ يجرح أي إنسان. هكذا علمنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبين لنا أن أكثر ما يكب الناس على مناخيرهم في نار جهنم حصائد ألسنتهم. من أنواع العفة كذلك عفة الفرج. عفة الفرج أن يكون الإنسان عفيفا عما حرم الله. ومن هنا سد الإسلام كل الأبواب التي توصل إلى هذه الرذيلة. نعم، فقال جل في علاه: قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم، وكذلك للمؤمنات، فقدم غض البصر عن حفظ الفرج، لأن النظر هو رسول الفرج وهو بريد الزنا كما جاء في الآثار، أو كما قال القائل: كل الأمور مبدأها من النظر. كل الأمور مبدأها من النظر، ومعظم النار من مستصغر الشرر، والمرء ما دام ذا عين يقلبها في أعين الناس مرهون على خطر. كم من نظرة فعلت في قلب صاحبها فعل السهام بلا قوس ولا وتر. هكذا هي النظرة، سهم من سهام إبليس كما جاء في الأحاديث. ولكن لا بد لنا من نماذج وأمثلة لأناس كانوا نموذجا في العفة. وأروع مثل يحكى عبر التاريخ هو سيدنا يوسف عليه السلام، حيث توفرت له كل المقومات، ولكن كان لسان حاله كما قال القرآن: معاذ الله. كل الأمور مهيئة وكل الأمور ميسرة، ولكن كان لسان حاله معاذ الله. كذلك يحضرني في هذا المقام ما حدث مع جريج الراهب، أحد رهبان بني إسرائيل، حينما تحدثت عنه بنو إسرائيل وعن عفته وعن خوفه من ربه، فأرادت امرأة بغية بني إسرائيل كان يحسنها وجمالها، وعدتهم أن تفتن هذا الراهب جريجا. وبالفعل حاولت، ولكنها لم تستطع، فما كان منها إلا أنها احتالت حيلة، فمكنت نفسها من راع كان يتردد على صومعة هذا الراهب، وحملت سفاحا منه. فلما وضعت قالت لهم أن هذا الغلام من جريج الذي تتحدثون عن دينه وورعه، هذا الولد منه. وهنا خرج الناس فحرقوا صومعته وأخذوا يضربونه ويهينونه، وهو لا يعرف لماذا. فلما أخبروه قال لهم: ائتوني بالغلام. فصلى ركعتين ثم طعنه في بطنه، وكان غلاما حديث الولادة، فقال له أمام الحاضرين جميعا: يا غلام، من أبوك؟ فقال: فلان الراعي.
فأنتق الله هذا الغلام ليكون شاهدا على عفة هذا الراهب. أمة لله، العفة لها آثارها العظيمة على المجتمع، فهي تحافظ على المجتمع سليما نظيفا طاهرا عفيفا آمنا على ماله وأعراضه. كذلك العفيف يكفي أنه في ظل عرش الرحمن يوم القيامة، كما جاء في الحديث الصحيح عن سيدنا رسول الله: 7 يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله، منهم رجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال: إني أخاف الله. يا أيها العفيف، اعلم بأن الله مفرج همك وكاشف وفارج كربك. هكذا أخبرنا الحبيب محمد حينما حكى عن قصة أحد بني إسرائيل، قصة 3 الذين كانوا في الغار. كان من شأنهم أنه كان من بينهم رجل عفيف حينما أراد أن يواقع ابنة عمه التي طلبت منه مالا، وحينما قالت له اتق الله أعطاها المال وتركها خوفا من الله، فكان ذلك سببا في تفريج الله عنهم. أمة رسول الله، يا أيها العفيف، اعلم أن الذي يعينك ويساعدك هو الله. فقد جاء في الحديث: 3 على الله عونهم. 3 الذي يعينهم ويساعدهم هو الله: الناكح الذي يريد العفاف، والمجاهد في سبيل الله، والمكاتب الذي يريد الأداء. والمكاتب هو الرجل أو نوع من أنواع العبيد. أسأل الله سبحانه وتعالى بحق هذه الساعة العظيمة أن يحسن أخلاقنا كما حسن خلقنا. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم. المحمود هو الله، والمصلى عليه سيدنا رسول الله، والرضوان على آله وصحبه البررة الأخيار. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. هكذا فإن العفة رمز للصلاح، ورمز للتقوى، ورمز للنجاح. أيها الإخوة، من أعظم الأسباب تعين الإنسان على أن يكون عفيفا تقوى الله، أن يراقب الإنسان ربه ويراعيه، ويعلم بأن الله مطلع عليه. واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه. قل إن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يعلمه الله، يعلم السر وأخفى. فراقب ربك وراعي ربك. كذلك من أعظم الأسباب التي تعين على عفة الشباب الزواج، وقد دعا الإسلام إليه، ونادى النبي صلى الله عليه وسلم عليهم فقال: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج. أي أنه يحافظ على وجود العفة في المجتمع. ولكننا وبكل أسف
أصبحنا في حال نضيق على الشباب ونصعب عليهم أمور الزواج، مما يجرهم إلى أمور أخرى لا ترضي الله سبحانه. أتباع محمد صلى الله عليه وسلم، المعركة بين العفة والرذيلة موجودة منذ وجد الإنسان. للعفة أتباعها وللرذيلة أتباعها، ولهذه أنصار ولهذه أنصار. تصور منذ سيدنا لوط وقومه يقولون: أخرجوا آل لوط من قريتكم. ولماذا؟ إنهم أناس يتطهرون. وكأن الطهارة كانت سبة وكانت عيبا في سيدنا لوط وأتباعه، وهكذا عبر التاريخ. لابد من صدام بين العفة والرذيلة، ولكل صفة أتباعها، ولكن في الغالب وفي النهاية ينتصر الحق وتنتصر الأخلاق وتنتصر القيم وتنتصر العفة. نسأل الله العلي العظيم بحق هذه الساعة العظيمة عنده أن يعفنا جميعا عن الحرام. اللهم عفنا جميعا عن كل محرم يا رب العالمين. اللهم نسألك كما سألك حبيبك محمد، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم كما أحسنت خلقنا فحسن أخلاقنا. اللهم لا تدع لنا في هذا اليوم العظيم ذنبا إلا غفرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا ضالا إلا هديته، ولا مظلوما إلا نصرته. اللهم إنا فقراء فأغننا، ضعفاء فقونا، أشقياء فأسعدنا، متعلمون فعلمنا، مشتاقون إلى الجنة فلا تحرمنا، مذنبون فاغفر لنا. اللهم إنا نعوذ بك من سوء القضاء ودرك الشقاء وشماتة الأعداء وخيبة الرجاء وعضال الداء. اللهم ارحمنا وآباءنا وأمهاتنا. اللهم أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا، وأن نعمل صالحا ترضاه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. اللهم إنا نسألك عيش السعداء وموت الشهداء. اللهم ارحم آباءنا وأمهاتنا، واغفر لإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. اللهم احلل الأمن والأمان على بلدنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا، واطرد الشيطان من بيننا، وأحقن دماءنا بفضلك وكرمك يا رب العالمين. وسبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. استقيموا يرحمكم الله. سووا صفوفكم فإن تسوية الصف من تمام الصلاة. الله أكبر الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين،
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله عليم. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتاكم واكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرههن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا لك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.